المعارض وين زيك نتجخت من تدين. زيت الضرب. زيت الضرب، ايوا، زيت نتجخت هكذا طعم حبه حالا زرث، حال زيت الزيتون، حالا ما تنشينا بالك اغبالنا بالك لاش خام تادش يتربى يزيزوا. يزيزوا، يزيزوا. الله يبارك. والله الكل يعني مشهوره، يعني اغبال يعني يزيزوا direct، ولكن انا باللي اساس التسويق ولاش، يعني جاي كان المعرض اقترح فلانا كذا رئيس البلديه، كذا شاف دينا لو كان يرمي المعرض. انتممت. انتممت ليه هي رمضان. صافي، الله يبارك، الى الانتاج. الى الانتاج، الله يبارك، كل انواع. الله يبارك. خدمنا ديما السفر، نخدم الصحراء دين حليمه، خدمنا جيت المرج ذاك تشينا هكا. لو كان اختار تنبلوكا كي شغل، لو كان يرم كي شغل المعرض باش نعرفوا. الزنزن، واش الزنزن الغلط؟ يعرفوا بالسلعه ومامتو الزنزن. ان شاء الله راهي في الدراسه، بالك السلطات العليا تاع البلاد راهي توفر كلش في التنميه. يعني ان شاء الله نسالم ان شاء الله يلي شي يوم مادام الغيلت ان شاء الله اسهون ازنزين سيدوني تمس قومي.